حب. عاش خويا، سلم ديك يا عم. عاش خويا. بري بركة فيك. عاش خويا، ربي فضلك. عاش خويا، بري عاش بري بري. حمى سلم ديك يا عم. زيدور اشكو زيير زيير اشكو اشكو اشكو. شاف من الدنيا شاف تخطف بغطفان 80 سنة. لا غالب هذيك الدنيا صاحبي. الله يرحمك هو الله يرحمك. وانت مزود شاف مزود يقلص مسج مسج هذيك الدنيا صاحبي. الو ها نادي ها الكيوسك الكيوسك الازرق يا نادي اي الدور معاه هكا الدار على الثاني يا البيض هذيك بحذا كراج منير بحذا كراج منير اي هاي يا نادي هذي نادي البطيخ نادي بنت عمك جات المرناك عند ولادها شواطن راهم ما يركحوا ان شاء الله تطلع ما جابتهمش ان شاء الله ان شاء الله صاحبي ان شاء الله هذيك الدنيا الغالي ايماني بربي قوي راه كاو بيا الفيست مشيت الصباح اقسم بالله يا كبش تكبيش عطيته 200 دينار قال لي 300 بوتيك فوفو هذا بوتيك فوفو هذاك فلوت باري ريت اللي بيع في المراوب عنده قش مش نورمال اقسم بالله ما عنده الكوير وعنده الاخرين سكاي الاخرين سكاي خايبين كبش يا تو كهو كهو لا يرحمه هو هاوكا ويمشي على روح كان ناس طيبة صدقني كان كلمة العيب ما تخرجش منه يحب أنا يحبني ياسر نعرف كنت نجي للدار نهار كل ما يعور فيا نجي نعيطك نبدأ أنا دخلت أنا وياك وطبت عليه شوي نعيط لك يخرج لي هو يقول لي مش هنا ياسر يحبني أنا زاد نحبه برشا لا يرحمك البارح البارح شفته قدام الباب قال صحيت يا مجدي هكا بالياء قال يا مجدي كأنه كان حاسس شفته البارح بابا مات وقت البارح الله يرحمه اش عامله الكلوب واحد بليش راي شوي راي يا بابا راي شوي راي يا شوي يا بابا عايش خويا اخي اخي مش عزيتني انت مالك قلب منظرك عزي فيا معزيني 37 مرة ذاك من الصباح هو يعزي من قبل ما يموت بابا هو يعزي فيا ذاك إنه كان حاسس هاش تكذب؟ اي كذبة كبيرة هي كما جد ريتها تشتح هنا في الصالة وتشتح تكتونيك وتعمل لك وفرحان وقالت ملا راح ريح السد اي وتحكي عليه اليوم كان صيد وهي البارح طايت له ذباق اي محطط دماغ راه على قبيعته البارح تحوم بعض حطيت له انا السلسة اي ريت هو مسكين دخل كوجينة باش يقص كعبة طماطم عرضته كعبة بصل في الباب مسكينة تزغرت ضربته لهنا طايحة قدام في راسه هيك مقوسة من الكذب
الحوز وقالت راه ديما يجيب في القاضيه للدار وديما يجيب وهو ديما يجيب في باجيت وباكوراي. بالبارح فرقعت له باكوراي على راسه وقالت له ملي عرفتك عندي 60 سنه وانت تجيب في باجيت وباكوراي. يسمك ابوس كنتان نتاعو ديما مخبي فيه الفلوس تحت راسه ما خلينا شيء في جرته. خلى الفيست نتاعو هي شوفوا شفاه شوفوا شيابها شفاه. قالت لك يخرج للشارع يسكرها الحومه ويخرج ما ثلاثة نتاع الصباح تفارغ الحومه بتبيعها يا دخان سيجارو. خلى سيجارو مجيف حتى هو جيف وهذا يربح يا اخي صباح جيفة. شد التاير هذا يتكيفوا على جمعة جد. امشي. نعم جدي يعني جاي انا نشمه في ريحة جدي.